بصراحة يا كلمة سمعتها وحشة قوي عند الستات، معرفش ليه. تقولها للست من هنا تلاقي الست اتجننت، كأنك غلطت فيها، جرحت كبريائها، جرحت كرامتها. هي كلمة ايه؟ هي كلمة الطاعة. لما تكلم الست عن طاعة الست لجوزها وأهمية الطاعة تلاقيها اتجننت. ليه؟ هو كان السيد وأنا العبد، يعني إيه أسمع كلامه؟ يعني إيه هو اشتراني من سوق العبيد والكلام ده كله؟ يا جماعة، هو محدش قال إن الراجل هيبقى جبروت واللي هيقوله هيمشي وعليكي وهتسمعي الكلام وانتي ساكتة. محدش قال كده. انتوا طبيعي هيبقى فيه تحاور ونقاش، وكل ده هيتم في إطار من الرحمة. بس المقصود إيه؟ إن لو انتوا الاتنين بتتكلموا في حاجة، هو بيقول يمين وانت بتقولي شمال، وصلتوا لنقطة خلافية، هو عايز حاجة وانت عايزة حاجة، يبقى كلام مين اللي هيمشي بعد ما تحاورنا وتناقشنا؟ بس برضو هو عايز حاجة وانا عايزة حاجة، كلام مين اللي يمشي؟ كلام الراجل. ليه؟ يعني مثلا هل انا جايه اغلس على الستات؟ لا، بس علشان الراجل هو اللي مسؤول. يعني لو انتوا اتكلمتوا في حاجه وهو اخد قرار وداكوا في داهيه، اخد قرار طلع غلط، هو اللي هيشيله، هو اللي هيتحمل مسؤوليته، هو قائد السفينه. هو انتوا لما بيحصل مشكله الناس بتروح للراجل يقولوا له فين الست مراتك عشان نتكلم معاها؟ لا، بيحصل العكس. الناس بتروح للست يقولوا لها فين جوزك، احنا عايزين الراجل نتكلم معاه، هو المسؤول. فهي دي الفكرة، ان خلاص انا عايزة حاجة وانت عايز حاجة، خلاص كلامك انت اللي يمشي، انت اللي هتتحمل المسؤولية. وبعدين في حاجات ما بتستاهلش كل ده والستات بتقف عليها وبتكبرها. واحد مثلا بيقول لمراته لا انا ما ينفعش انك تتأخري عن الساعة 8 لما تخرجي بالليل، اخرجي بس ما تأخريش عن 8. الست الذكية تقول حاضر، كلمة حاضر بتريح. بس في ستات بقى ايه، وانت فاكرني فرخة؟ انت متجوز فرخة؟ بنام بدري؟ لا، انا متعودة طول عمري ان انا بخرج وبرجع متأخر، مفيش حاجة اسمها ارجع البيت من 8. ليه؟ هو انا كل ده بيخرب البيوت، كل ده ما بيعمروش، الناس دي ما بتعمرش. الست الذكيه تعمل حاجه اسمها استدراك. يعني ايه؟ يعني حاضر حاضر اللي تشوفه. وبعد كده بعدها بشويه، طب بقول لك ايه، ممكن بس اتاخر عند ماما ساعه كمان، اصل القعده معاهم بتبقى حلوه. عارفه، هو لو سمع كلمه حاضر، عشان كده بيقول لك كلمه حاضر بتريح، زي ما كلمه اسف بتمتص الغضب. فحاضر. وبعد كده لو ممكن بس اتاخر شويه كمان هيقول لك ماشي. لكن لو اول ما قال لك تعالي الساعه 8 قلت له ليه ومش ليه وانت فاكرني ايه وانا متجوز فرخه ومش عارف ايه، هتوصلوا لطريق مسدود وهيعند معاكي اكتر. عشان كده بنقول من الذكاء ان انا ابدا بحاضر بعدين اقول طلبي. من الذكاء ان لو الموضوع مش مستاهل، تمام حاضر. من الذكاء ومن المعروف ان حضرتك متجوزه راجل، يعني واثقه فيه وعارفه ان انت مسؤوله منه. فما تقعديش تقولي لا انا مش عارف ايه، انت اخترتيه يبقى اكيد الحاجه اللي هو بيطلبها منك مش عيب ولا حرام، يعني هو عايز مصلحتك. يبقى اعمل ايه؟ يبقى اسمع كلامه عشان نتجنب كتير من المشاكل.